changing the shape has nothing to do with the flow being too slow. بالظبط. لا هو قصده لما لو لا هو الجريدينت ده هيبقى في جريدينت في هو قصده زي في لو بيحصل في in cold conditions يعني if you're flying it when there is snow مثلا يعني فبيحصل لك ice accumulation on the wing. For a regular airplane what you have to do is you have to do de-icing لأن أنت you're changing the aerodynamics of the wing and this is obviously لا أنا بتكلم على حاجة. أنا بقول دلوقتي هو بيتكلم إذا كان الفلو فيلد نفسه تو سلو. ما this الفلو فيلد مش the position. ما هو الفلو فيلد this الفلو فيلد is two phase flow that's it's just fluid properties يعني. That's all. Still incompressed. Yeah. لا ما عندك It's still it's fluid properties. إذا كان الدروبلتس حسب الدروبلتس. M2U بقى استخدمها بس يعني انت قصدك بقى is flying in rain مثلا عندك كل الكونديشنز. ما هو يعني it's again this is a very practical problem and environmental condition بتتغير. maybe في water في ice. ما شكله ان هو ايه الهدف من ما هو هي مايكرو اير فيكلز فدلوقتي الانترست ان انت عايز تعمل مايكرو اير فيكلز مثلا a few centimeters in length و 10 meters per second typical characteristic velocity فالرينولدز نمبر بيبقى في order of 10 to the 4 او اقل يعني فكل المعلومات طبعا aerodynamics is a well developed science بس it's all done at high Reynolds number. عندنا العصفورة ما هو البني مش مشكلة. حبيبي البني مش مشكلة. الو اهلا وسهلا. الحمد لله ده ازيك حبيبي. تقف على الحمد لله والحمد لله. بيحصل الايه؟ ما خدتش حاجه. هو ده اللي ما هو ده اللي بيبحث فيه. انا لا عندي بتقول لي لسه ما كارت انا ما جاش. ها؟ تقبض الحاجات دي اللي هي جايه من بره اللي هي خارج المرتب. انت بتاخد انت مرتبك لا هو المرتب بتاعك على البنك ولا على هنا؟ ده هيستنى على البنك زي ما هو هيستنى على البنك زي ما هو. ما فيش مشكله من ناحيه بني ما فيش مشكله. لا المرتب على البنك على البنك بتاعك لكن اي حاجه تانية بقى هتاخدها من هنا تاخدها من البنك الجديد ده. بنعمل عربيات بنعمل طيارات بس ما زلنا بنبحث في الديتيلز بتاع انت فين دلوقتي؟ انت رايح الكليه؟ ما انا في الكليه هنا عندنا سيمينار مع اخو الدكتور زكريا. ده مش اخويا ده تلميذ. قاعد الساعه 12 قاعد الساعه 12 ها؟ بقيت احمد ونيم. ايوه هو عامل كونفيوجن اهو. ها؟ ده اللي موجود دلوقتي خلص. لا خلص تقريبا. احنا قاعدين في اوضه السيمينار دلوقتي معانا الدكتور محمود كمال والدكتور سمنودي والدكتور زكريا والدكتور ابو عز مرجان. بقول لك انت لك فلوس عندنا اللي دفعتها المديحه بتاعت الغدا بتاعت الغدا دفعت كام؟ طيب انت عايز 10 بقى من كل واحد مننا. ها؟ هو ده البلات اللي انا ما عملتلوش شرح عشان جالي سؤال. فانا عايزك دلوقتي دي velocity اللي هي in this direction. فانا عايزك تتخيل خلينا نبص مثلا على اللي هو اللونج ويف لينث ده هو 0.8. فانا عايزك تتخيل ان في فورتكس هنا هو اللي هي عامله in the counter clockwise direction.
فthis induces this upward velocity. تمام؟ في واحدة اللي هي opposite sign هنا اهوت it induces upward velocity on this side and downward velocity on this side. وفي بقى تاني واحدة زي دهيت هنا اللي هي is inducing downward velocity on this side. أنا عايزك برضه تتخيل معايا إن إحنا حتى will make this A over C even much longer than 0.8. If we make it much longer than 0.8, what I expect to see is the following profile. I would expect to see down, up, 0, 0, and then down, up, 0, and then up, down. So the profile would look almost like pulses separated by some in-between distance. This becomes a low duty cycle signature. The more I space these apart, I have less duty cycle, which means the RMS بيقل لأن أنا عندي less duty cycle. تمام؟ فده السبب إن for long wavelengths تبتدي ال VRMS تقل وال CFP تقل. تمام؟ If you look at the other limit, when I have a short wavelength, you can see as I increase it from 0.1 to 0.2, in the amplitude بيحصل له increase. The amplitude is also proportional to the RMS. فأنت عندك two limits. In the middle, there is an optimum, an undesirable optimum. تمام? As you go towards short wavelength, the amplitude is amplitude limited VRMS. As you go towards long wavelengths, it's a duty cycle limit. Okay? That's why you have the optimum somewhere in there. اتفضل. انا عندي سؤال بخصوص الدايركشن بتاع السيركيوليشن. اوكي. احنا دايما الابر بتبقى في اتجاه البوزيتيف والتحت في اتجاه النيجاتيف. دايما بالنسبه اللي انا وريته هنا؟ تمام. طب لو البروفايل او ما هو ده اللي بيحصل بقى. مع الاسف انا اصلا ما كانش عندي يعني انا I hand waved my way through it. انا ما كانش عندي actual visualization بس العكس اللي انت بتقول عليه اللي هو الحقيقه ميسنج هنا. وده simplest example of حاجات العكس لما تبقى الايرفويل محطوطه هنا وما بيحصلهاش اي اوسيليشن. تمام؟ ففي الحاله دي البلس ده هيبقى تحت. مظبوط؟ بص والبلس تحت induced velocity on the center line is backwards. والنيجاتيف فوق the induced velocity on the center line is also backwards. فلما تيجي تبص على mean velocity هنا هتبقى mirror image of that. هتبقى actually going, you have a momentum deficit instead of momentum excess. And you have net drag. And that's why any steady object you have flow over it, the wake will have a wake profile. فهي الoscillation هنا بتفيد بالنسبة للفلايت ان انت you generate this jet flow instead of wake flow behind it. So this is what happens in the opposite configuration. هو ما يعرفش لا ما انا اعتقد ان انا تشرك ليه؟ وحضرتك فين؟ انا متخرج سنه 86. ما احنا اتقابلنا بقى يعني سمعت طبعا سمعت اسم حضرتك ايام ما كنت انا مش عارف. لا مش عارف. اي حوارات. طيب اي اسئله ثانيه؟ من يناير اللي فات. ها؟ من يناير. هي أسئلة تانية مندوبي بقى. حافظ لو انا اخترت الكونستنت الاي والبي وعلى الفاليديشن تمام طبعا عشان كويس لو انا غيرت التريلينج ايج بتاعت البروفايل استخدمت فلاب بس تمام. طب الكونستنت ممكن طبعا يتغير. هتعتمد ما هي دي النقطه اللي احنا بندرس فيها دلوقتي اللي هي what we call trailing edge vorticity flux. يعني الهوب طبعا ان it's not going to be sensitive لحاجات some small variations in the geometry of the trailing edge. But if it turns out to be sensitive, I hope in you will understand the physics sufficiently, what happens to the trailing edge vorticity flux and how it maps into the pattern that you see.
فنقدر ان احنا برضه نفهمها من ناحيه الايفكت بتاع التريلينج ايدج جيومتري. طب انا ازاي اقارن نتائج بنتائج؟ يعني ازاي اقارن مثلا بعد ما ركبت لاب بالنسبه للنتائج الاولانيه؟ ما انت ممكن ما انت بتغير التريلينج ايدج، ممكن تعمل اكسبيرمنت وبتشوف هل يعني ممكن حتى تبقى سمبل فول فيجواليزيشن اكسبيرمنت بعد ما بتغير الجيومتري بتاع التريلينج ايدج يو جو ثرو ذا سيم موشن وبتشوف اذا كان الاي بي اند جاما ار ذا سيم اور نوت. ناخدها المليكه. يعني دي اسئله كلها كويسه، فهي دي as I said this is one step forward، بس طبعا لسه في شغل. هو تلميذه محمد داوود تلميذه. محمد داوود واخد دكتوراه معاك. معاك وابن اخته. اتشهرت انت هنا. حضرتك تعرفه؟ محمد داوود؟ تعرفه كويس؟ ايوه. وعندنا جاي مش هيشتغل معايا انا من ميكاترونكس. هو حضرتك ماسك ميكاترونكس برضه ولا هو مختلف اسمه اختلف. اختلف دلوقتي. ده قسم لوحده. اصل احنا ايامنا كان كله لا حاجه ده قسم لوحده. واحنا اللي اقترحنا ميكاترونكس بس مش وهم خدوه. هم كهرباء خدته كله. واحنا لنا حصه واحده. بس شكرا. تنزل بقى ولا انا بنزل. طيب إذا ما كانش في أسئلة للدكتور أحمد، بس أحب أنوه إن في سيمينار تاني يوم الأربعاء إن شاء الله في نفس القاعة من 10، فيا ريت تيجوا في الميعاد بإذن الله. احنا النهارده ابتدينا متأخر علشان كان الناس مش موجودة، وفي ريفرشمنتس بره، يا ريت يعني help yourself. الجو هناك طبعا احنا 85 لا 86. احنا نتمنى يعني يكون في اللينك ده موجود دايما بحيث ان احنا نعمل ريفريشمنت ان شاء الله. 85 ولا 86؟ 86. 86 وبعدين هو بحاول يشتغل. مش قادرة أشوف. 86 وبعد كده اشتغلت مع دكتور زكريا في انا عارف انت عارف بعدين سافرت بعد كده كان جايبونا ساعتها رئيس قسم طفشت. هذا ايه؟ ده مصلحتك. كانت مصلحته والله يعني كان هنا بس كنا عاملين شغل كويس يعني كنت زعلان احنا رجعنا يعني ما تبقاش الشغل في انت كنت نفسك كنت راجع انا رجعتك مصر. انت ما كنتش راجع، زكريا ما كانش راجع، رحت له انجلترا جبت والله ما كانش راجع. قاعد شغال هناك باب الجهه. خلاص مش مشكلة. يلا. طيب شكرا دكتور أحمد، توك كويسة جدا، وحقيقي الفيزيكس مفيدة قوي. أنا شفت الهامينج بيرد ده actually in one of the conferences كان simulation في CFD، بس شفته in actuality كانوا بيعرضوه for surveillance purposes. تمام. Great. بس هو is on YouTube يعني ممكن يتشاف على اليوتيوب. بالظبط. أنا بس قبل ما الناس تمشي نحب نشكر الدكتور أحمد مرة تاني for the interesting talk، وننوه إن في presentation تانية يوم الأربعاء إن شاء الله الساعة 10. طيب فإن شاء الله نشوفكم تاني. عنوانها ايه؟ بتاعة الميكروفونز مش كده؟ ميكروفون دكتور أحمد. It's going to be a sort of a review talk on unsteady using wall embedded microphone arrays to measure the unsteady surface pressure. I will cover a number of flows. دي حاجة كنا بنعملها بقالنا سنين، يعني it would be more of a review paper looking at different flows. Actually including شغل كنا عملناه مع الدكتور زكريا هنا في الجوينت. اوكي شكرا دكتور احمد. شكرا. انا مش شايفه انت راجل مش فاهم. 66